لعب لمنتخب الكويت وخد الجنسيه الكويتيه وتم تجنيده في القوات الجويه، وصاحب اشهر هدف في تاريخ الاهلي والزمالك تم الغائه. كل يوم في رمضان هقول لك على نجم كبير وهقول لك على حاجه ما تعرفهاش عنه. رمضان كريم علينا وعليكم وعلى الامه الاسلاميه. انا سليمان الحلواني، فلنبدا الحلقه. بعد نكسه 67 ما كانش في كوره تقريبا في مصر، واتنقل حسن شحاته من نادي الزمالك المصري لنادي قزم الكويتي، وقدر ان هو يفوز بجائزه احسن لاعب في اسيا، وكان ساعتها اول لاعب يفوز بالجائزه دي من خارج القاره في قاره ثانيه غير قارته الاصليه، وقدر انه يحقق معاهم انجازات وبطولات كثيره. كمان تم تجنيده في القوات الجويه الكويتيه وخد الجنسيه الكويتيه ولعب للمنتخب العسكري في بطوله العالم، وكمان مثل المنتخب الكويتي في بطوله كاس اسيا. وبعد كده رجع مصر وخد مع الزمالك بطوله الدوري مره، وخد معاهم الكاس 3 مرات، وخد احسن لاعب في مصر مره. كمان حسن شحاته صاحب اشهر هدف ملغي في تاريخ لقاءات القمه وفي تاريخ لقاءات الدوري المصري كلها، هدف اتلغى بداعي التسلل. لحد دلوقتي جمهور الزمالك بيسال الهدف ده اتلغى ليه. في اهلاويه كتير كمان مقتنعين ان الهدف سليم 100%. مفيش حد شاف الجون غير لما اقتنع ان الهدف سليم 100%. والهدف ده بالمناسبه ضيع على الزمالك بطوله دوري عام، ده من ضمن الاسباب اللي جمهور الزمالك شايف ان الزمالك مصدوم بسببها. اتمنى اكون ضفت لك معلومه تكون ما تعرفهاش، وكل يوم ان شاء الله في رمضان هقول لك على معلومه عن نجم ممكن تكون ما تعرفهاش. ورمضان كريم عليكم.